خلاص وعملت فكره بقى فظيعه النهارده. العيال كانوا قاعدين بلوتات وانا خارجين يعني احباط يعني. هو ده احباط وفشل ولا ده حاجه بتقول لك ان الفكره دي بالشكل ده ما تمشيش؟ عدل فيها، غير حاجه ثانيه. هو ايه اسوأ حاجه ممكن تحصل يعني لو انا خدت الفكره مجنونه ما اتنفذتش؟ العيال هتقول عليا مجنونه مبدئيا. الحاجه الثانيه ان يعني ما كانتش حصه رائعه زي ما كنت متخيل، بس ده سوس العيال. طيب يعني فكارثه يعني الكوست عالي قوي بتاع الفيلير دي. الكوست بالعكس قليل جدا، بالعكس الكوست بتاع الحصه السيف قوي اللي هو اكتب الدرس على السبوره كده والولاد يتفضلوا ينقلوا الدرس كله، الكوست بتاعها اعلى بكتير. يبقى الكوست اقل ان انا افشل لو فشلت يعني واخد منه فيدباك بيقول لي المره الجايه اركز بس ان ايه الطريقه دي يا اما محتاجه تعديل يا اما انت محتاج فكره مختلفه للدرس ده، الفكره دي ما كانتش مناسبه.